اول مرة بالعراق تاكلون مندي ببلاش. هذا ارخص واطيب مندي راح تجربونه بكل حياتكم. تدرون ليش؟ لان مطبخهم نظيف والكادر يمني بامتياز، وهذا اللي قدامكم مو دجاج، هذا عالوتشي، واول مندي بالعراق يناسب جميع الاذواق، لان تمنهم مطبوخ وكمية بهارات معتدلة، واول ما تقعد يجيك الطلب حار بحار، اذا كنت من عشاق اللحم او عشاق الدجاج، وتنزل لك هاي الضيافة وياها صينية التمن ونص دجاجه. تدرون بيش هاي؟ كل هاي الطاولة ب 8000 بس. ما شاء الله، ارحبوا، اهلا وسهلا. والصراحة هذا المندي كلش مناسب وراح يرضي جميع الاذواق. سوي tag لصاحبك، قل له عوف الزعل وتعال ناكل مندي، ومندي اللحم مشتغلين بطريقة كلش صح وذايب ويتفتت بالايد. من الاخير مطعم يستحق التجربة بامتياز، لان هاي الصينية عليها نص دجاجه ب 8000، وهاي صينية اللحم ب 20000 بس. ارحبوا، اهلا باهل العمارة. والشغله اللي عجبتني هنا واكيد راح تعجبكم اللي هي الديكور، مشتغلين بطريقة احترافية، والجلسات العربية وموجودة بها شناشيل، واذا ما تحبونها موجودة جلسه كلاسيكية. وهاي الصاله منعزله انعزال تام، خاصة للعوائل فقط، ومثل ما موجود بصاله الشباب موجود بصاله العوائل طبق الاصل. وهاي النقطة المهمة نوهت عليها ببداية الفيديو. اتفقنا وياكم هذا المندي ببلاش، يعني قبل ما تحاسب هنا اذا ما عجبك الاكل لا تطلع حساب واطلع قبل. مندي ملوك اليمن فاتحين جديد وبسعر كلش مناسب، صايرين بالكفاءات مقابل قيادة شرطه ميسان وجه بوجه، والمناطق القريبة التوصيل يمهم ب1000 دينار بس.